كان سارح الغلم في العروبيه، وملي فاق في الغد ليه دقوا عليه البوليس وقالوا ليه ال 200 مليون فين درتيها؟ قال لي واش من 200 مليون كتسولوا عليها؟ قالوا لي طلع حتى لهين وغتعرف اش من 200 مليون كنهضروا عليها. وليني كيفاش واحد عنده 200 مليون وكان سارح الغلم في العروبيه وبلاتي راه كان في عمره 27 عام وضارب 200 مليون والبوليس وقولبهم. غتقولوا مع راسكم كي داير ليها؟ غنقول لكم بلي المافيات كبار وما وصلوش لهادشي اللي وصل ليه خونا اللي كان غير سارح في العروبيه. ملي داوه البوليس للتحقيق غتبدا الخبار كتذيع في الدوار بلي المسخوط ديال خالد لقاو عنده 200 مليون. الوالدين ديالو ما كانش في خبارهم هادشي وغيبداو كيسولوا في بعضيهم تا خالد ولدنا منين جاب هاد الفلوس كامله وكي دار تطاع على 200 مليون صينه. هو ما كانش شافر شي بنك ولا مزور الفلوس، لا شي حاجه اكثر من هادشي اللي سمعتوه. والمصيبه هو انه كانت عنده 200 مليون وكان مازال سارح الغلم في الدوار، وال 200 مليون ما كانش حاطه في البنك. وغنزيدكم باللي هاد السي خالد اللي كتشوفوا فيه ما كانش قاري حتى القرايه وكان فراني القرايه ديالو غير في الكاتريام وخارج. اذا منين جاب هاد العقل اللي دار بيا المصيبه اللي غتسمعوا في هاد القصه؟ هاد القصه غتكون قصيره ودغيا غتسالي ولكن غتاخذوا منها واحد العبره اللي غتنفعكم في حياتكم كامله. وقبل ما نكملوا هاد القصه بغيت نقول لكم بلي 90% اللي كيتفرجوا دابا ما مشتركينش في القناه وكينساو ما كيضغطوش على الزر ديال الاشتراك اللي كيبان لكم. داكشي علاش ما كرهتش اي واحد كيتفرج دابا يضغط على الزر ديال الاشتراك ما غيخسر والو باش يولي واحد من العائله ديالنا في هاد القناه. اما هاد الناس اللي كيعلقوا برقم واحد فكنشكركم كاملين على التعاليق الزوينين ديالكم. ولا كنتي اشتركتي في القناه يلا نكملوا القصه ديالنا. خالد كان واحد الدري ما كيعرف لا دخان لا حشيش لا والو، يعني كان زيرو باليا وكان ولد الناس كما كنقولوا. غير هو دوك الناس كان ما فحالهمش واحد شويه عايشين غير على قد الحال ما عندهمش وما خاصهمش. والاب ديالو كان فلاح وماشي شي فلاح، المهم كان كيدور غير في العروبيه وصافي. والام ديالو كانت بحال اي ام ربات بيت ومقابله خالد وخوتو. هاد خالد حتى هو ما كرهش يقرا ويشد شي خديمه مزيانه ويصوفي والديه ويعوضهم واحد شويه على هاد العذاب اللي كيضربوا معاه. ولكن المشكله اللي كانت عند خالد هو انه كان ما بينه وبين القرايه غير الخير والاحسان، ما كتبغيش تدخل ليه القرايه لدماغه. ولو ان دماغه ما كانش ثقيل بالعكس دماغه كان خفيف. ولكن هانتوما غتعرفوا فاش كان خفيف ملي طلع الاعدادي غيفراني عاد الكاتريام وغيضوب الفاعمين وفي عوض ما يتسنى المؤسسه طردو. خالد غيجي عند الوالد عنده وغيقول ليه الوالد القرايه راه ما بيني وبينها والو وما بغاش تدخل ليا الميموار ديال راسي. قال لي خليني نخرج نمشي نتعلم ليا شي حرفه راه ما بقاتش خدامه ليا هاد القرايه. غتنقز الام ديالو بحال اي ام وغتقول ليه انت باغي تخرج من القرايه المسخوطو سير عاود هاد العام الثالث وزير فيه راك غتنجح. قال لها الوالده راه ما بقاتش في الزيار ولا كون عام من ناحيه الزيار رانا مزير ولكن راه القرايه ما كتبغيش تدخل ليا لدماغي. ولكن رغم هادشي كامل اللي قال خالد بالفعل غيعاود هذاك العام الثالث في الكاتريام وكان معاودو غير على قبل والديه. هاد خالد بالفعل ما كانش عنده دماغ ديال القرايه ولكن راه كان عنده واحد العقل عامر عاد حراميات وقوالب. ملي رجع يقرا في المدرسه غيولي نهار كيدخلوا 10 لا وكان متفق مع واحد السيد عنده المحل حدا المدرسه باش ملي السي خالد يغيب يجي هذاك خونا يدخلوا على اساس راه عمو. وكان كيدخل معاه كيضرب ليه على ورقه الغياب وكيخليه يدخل حتى غيجي هذاك النهار اللي خالد غيغيب سيمانه على المؤسسه ما يدخلش ليها. والحراسه العامه غتصيفط رساله للاب ديال خالد باللي ولدك راه ما كيدخلش للمدرسه. الاب ديال خالد كان عارف باللي ولده مسخوط الوالدين وما غيدخلش ليه للمدرسه يقرا. وفي النهار الثاني مورا ديك السيمانه المؤسسه غدير اجتماع على قبول هاد خالد وغيخرجوا بالمفاد ديال هذاك الاجتماع هو ان هاد خالد خاصو يطرد من المؤسسه وبالفعل غيطردوه. وملي غيرجع السي خالد للدار عند بواه غيقول ليه الوالد عدو انت فين كنت يا وليدي؟ قال لي راه كنت في المدرسه. غيسولوا الاب ديالو واش كتدخل القسم تقرا؟ غيقول لي وليناش ماشي ندير المدرسه الوالد ملي ما غندخلش نقرا. هو يقول لي بواه ديك الساعه والمدرسه علاش مصيفطه ليا ورقه باللي راك ما كتدخلش وباللي راك مطرود من المدرسه كاع. هذيك الساعه خالد غيشوف تيعيا وغيعرف راسو باللي الخبار وصلت لوالديه. هو كان باغي يبقى يرجع للمدرسه واخا كان مطرود، المهم رجع يضيع فيها الوقت ويضل يدور. ولكن ملي ولات الخبار واصله لبواه غيقول الوالد عدو راني قلت لك الوالد هذيك المدرسه ما عندي فاتها بلاصه تما وباللي القرايه راه ما كتوافقش مع الدماغ اللي عندي انا. وبالفعل خالد غيخرج من المدرسه وشنو غيدير؟ غيولي يتابع دوك النعجات سارحهم كل نهار في الصباح كيفيق كيمشي يتبع الغلم وما كيرجع حتى العشيه للدار. حتى داك النهار اللي غيقول مع راسو انا تالين غنبقى تابع هاد النعجات سارحهم خاصني ضروري ندير شي حل لراسي. هنايا فين غيبدا كيخدم في دماغه. جا في هذيك العشيه دخل نعجات وقال الوالد عدو الوالد هاد السرحه راه غتبقى مضيع عليا غير حياتي
وراه خاصني نمشي نتعلم شي حرفه اولا نتعلم البيع والشراء. غيقول لي الوالد عدو تا قرايتي تا القرايه بقى لك على البيع والشراء، الصباح نوض خرج هذوك النعجات تبعهم وحيد من بالك هاد القضيه ديال الحرفه، لان الوالد عدو ما كانش كيتيق فيه وكان كيقول باللي هاد خالد ما عندوش الدماغ كاع وغيبقى بحال هكاك سارح غير الغلم. خالد كان عارف باللي باه ما غيتقبلش هاد الهضره اللي كيقول ليه، داكشي علاش في الصباح ديال النهار الثاني السي خالد ما غيصبحش في الدار وفين غيمشي غيطلع للمدينه، وماشي غير بوحدو، غيطلع عاد واحد الدري صاحبو في المدينه كان داير معاه وغيبقى جالس عندو. غدوز تقريبا شي شهر ما غيرجعش للدار، والاب ديالو كان عارفو باللي مشى هادشي دري صاحبو في المدينه. من بعد ما داز هذاك الشهر السي خالد كان حفظ المدينه شويه وغيخرج يبدا كيقلب على خدمه، ولكن المشكل اللي كان عنده هو انه كان مازال ما مصايبش لاكارط ولو انه كان واصل ليها، وهذا الشيء اللي غيخليه يرجع للدوار اللي كان فيه. جعد الوالد عندو وقال لي راه انا باغي نصايب لاكارط، ولكن الوالد عندو ما غيبغيش يعطيه الوراق ولا يعاونو انه يصايب لاكارط. هذا الشيء اللي غيخلي السي خالد يرجع كيسرح الغلم كما كان في الاول، ولكن هاد المره غيرجع يسرح الغلم غير باش يكسب الثقه ديال بواه. وبالفعل هادشي اللي وقع من بعد تقريبا شي شهرين وهو سارح غيعطيه بواه المعلومات اللي خاصها باش انه يصايب لاكارط، وملي غادي يصايب لاكارط في هذاك النهار ما غيصبحش في الدار، وفين غيصبح غيرجع على الدري اللي كان معاه في المدينه، وهنايا فين غيبدا كيقلب على شي خدمه اولا على شي محل يولي يبيع ويشري معاه. ومن بعد تقريبا شي سيمانه وهو كيقلب خالد بالفعل غيخدم في واحد الوزين ديال الحوايج كانوا كيبيعوا فيه الحوايج بالجمله، وقال مع راسو هذه هي الحرفه اللي كنت كنقلب عليها، ومع كان عقله خفيف غيولي كيطير في البيع والشراء. ومولا داك الوزين غيلاحظ بلي السي خالد اللي ولا خدام معاهم كان كيطير في الحساب وما كيتقولبش وكيعرف يبيع ويشري. غيبدا ديك الساعه مول السلعه كيتيق في خالد وغيولي كيخليه غير هو في المحل خدام وكيحضي معاه حتى الدراري الاخرين اللي خدامين معاه، يعني بحال قلتي خالد غيبدا كيترقى واحد شويه. ومول الشي كان كيجي غير مره كيراقب وغيضرب خالد تقريبا عامين في هذه الخدمه، وغيولي من بعد هو المسؤول على الدراري اللي خدامين معاه، ومول السلعه غيولي مكلف خالد بكل شيء. وهنايا فين غتوقع المصيبه اللي ما كانش كينتظرها، لان الثقه العاميه ديما كتخرج على مولاها. هذاك الوزير اللي كان خدام فيه خالد كان كيوزع السلعه على المدينه كامله وكان وزين كبير ومعروف في هذيك البلاصه، والدري من بعد عامين ديال الخدمه تما ولات كدوز في اليد وفلوس صحيحه وكتوصل حتى ل 50 مليون في السيمانه، كيشد هو كاش وكيخلص بها مولين السلعه اللي كيجيب من عندهم، يعني ولا مول المحل كيتيق فيه بزاف. ولكن السي خالد واخا كان كيدوز هاد الفلوس كامله في يدو ما كان كيشيط ليه هو والو، لانه كان خدام غير نهار وكيتخلص غير نهارو. والمفاجاه هو انه من بعد هاد المده كامله ديال الخدمه السي خالد غيرجع للدوار وغيرجع كيسرح كما كان. غتقولوا مع راسكم واش رجع يدير؟ غنقول لكم بلي تا والديه تصدموا بحال هاد الصدمه. علاش خالد من بعد هاد المده كامله رجع للدوار ورجع كيسرح الغلم كما كان؟ ملي سولو باه وقال لي علاش رجعتي قال لي خالد ياك الوالد انت باغيني نسرح، انا رجعت كنسرح كما كنتي باغي. العائله ديالو ما غيعرفوش شنو السبب اللي خلاه يرجع وغيبقى سارح تقريبا واحد 2 سيمانات من بعد ما جا، حتى غيجي داك النهار اللي كان في الصباح غيدقوا عليه البوليس، غيخرج يحل عليهم الباب وغيسولوه. قالوا لي واش انت هو خالد؟ قال لهم هو انا. قالوا لي طلع يلا معانا. غيقول لهم علاش؟ قالوا لي يلا تلهين وغتعرف علاش. ملي جابوا التحقيق بطبيعه الحال ما غيبغيش يعترف ليهم، ولكن من بعد شي ايامات ديال التحقيق غيوريهم الفلوس في كان خازنها، لانه ملي رجع للعروبيه 200 مليون فلوس كاش كان مخلي لي مول وزين باش يخلص بها السلعه، والسي خالد ضرب عليها ورجع للدوار ودار براسو بحال ما كاين والو، والفلوس اللي دا ما غيلقاو خاسر منها والو غيردوها لمولاها، وخالد غيحطوا عليه التهمه ديال السرقه. والعبره من هذه القصه هو انك ما خاصكش تثيق الثقه العاميه في بنادم، لانه بكل بساطه حتى واحد ما كيستاهل انك تثيق فيه في هذا الوقت. وكانت هذه هي القصه ديال اليوم، تلاقاو في قصه جديده وديروا واحد الاشتراك الا كنتي باقي ما مشتركش وتهلا.